اجهز لكم ارقى صينية بامية عراقية. نعم، مثرود الخبز وجاهز، وينزل عليه رز بسمتي. نعم، تمن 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 تمن، يلا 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 يلا، ونفرشه. وشوفون هذا جدر البامية العراقية بأضلاع الغنم. اليوم بالأضلاع. اليوم شلون بامية رهيبة، ألقي لكم عليها نظرة عن كثب قبل لا أقلبها هنا. كميتها عملاق. لا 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 لا، شنو البامية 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 بالأضلاع؟ وشنو الأضلاع؟ اوه، تحفة صراحة. اوه، كمية بامية عملاقة، وبعض ضلع وبعض ضلع وبعد وبعد. شوفوا لي كمية اللحوم. وهاي باميتنا على الطريقة العراقية التشريب. شوفوا لي اياها نظرة عن كثب، بعدها حارة الوجبة، وصراحة الروائح لا تقاوم يا ابطال. نعم، يلا نتانيها شوية تبرد. هاي اللحوم، هاي البامية، wow. يلا خلونا نبدي. خليتها تقريبا 5 دقائق شوي تبرد، واليوم على الطريقة العراقية 100%. يلا شوفونا الخبز وشوفونا هذا الضلع، لا سولف لي، بعدها حارة. اوه، شو بردها، شو بردها يا حبيبي، بس الروائح وين تعطيك مجال. بسم الله، يلا. wow، الطعم خيالي يا ابطال. مقدما اعطيكم اياها، نعم مقدما. تفضل تفضل، شوفوا هاي البامية التازة التحفة. لا لا، البامية العراقية غير، غير الباميات يا حبيبي، غير هبوب، غير غير الباميات يا حبيبي العراقية، بحث آخر البامية العراقية. الفن اللي بيها. وبأضلاع الغنم اللي هي مخصوص للبامية ترهم. كمية البامية الفظيعة هنا متجمعة. wow، نجربها ويا التمن، بس بامية وتمن. شنو الحموضة اللي بيها؟ wow، كمية ثوم طبعا تعرفون. الحموضة اللي بيها من الطماطة الحامضة. استخدمت نوع طماطة وبلا الخبزة، نوع طماطة شوي حامضة. هوب هوب هوب، لا يا حبيبي، وجبة من الخيال. wow wow، هاي الغضاريف هنا مثل العظم تصير. استوى اكلت واحد بس ينوكل. الوجبة خيالية. يلا تفضلوا تفضلوا يا عشاق الباميات. واضح. شو تسولف لي على الطعم؟ لا لا، تحفة تحفة صراحة تحفة. متجمع هنا كمية بامية للتاريخ يا ناس، كمية البامية للتاريخ يا أبطال، كلها جوا اللحم صايرة. تفضل. يتساءل البعض: أين البامية يا أمير بروز؟ إنها تحت اللحم يا أبطال، هنا هنا. حارة حارة، المشكلة أنا شوي. أريدها تبرد. تسأل بعض براس خبز وتمن. نعم، بالعراق ياكلوها هالشكل يا حبيبي، اكو هالشكل واكو بس تمن، براحتك. ترهم على كل شيء البامية صراحة ترهم. يلا. Wow. حارة. الفجل. Wow. صحيحة 100%. Wow. هنا طبعا فوق يعني ما تنوكل ما تنوكل، وهنا جوا الترافة. تعالي تعالي تعالي، هاي الاضواء بيها مكانات طبعا، يعني لازم تصفيها شوي من الغضاريف اللي بيها والترتيبات. الشكل هالشكل يوه. لحم ضلع صافي. شوفوا صارت خبزة، راح ألفها بالبامية والتمن بهاي الكيفية.